سبح الرب يا كل الأرض، سبحوا الرب وباركوا اسمه، بشروا من يوم إلى يوم بخلاصه، حدثوا في الأمم بمجده وبين جميع الشعوب بعجائبه، لأن الرب عظيم هو ومسبح جدا، مرهوب على كل الآلهة، لأن كل آلهة الأمم شياطين، أما الرب فصنع السماوات، الجلال والبهاء قدامه، الطهر والجمال العظيم في قدسه. قدموا للرب يا جميع قبائل الأمم، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لاسمه، احملوا الذبائح وادخلوا دياره، اسجدوا للرب في دياره المقدسة، فلتتزلزل الأرض كلها من أمام وجهه. قولوا بين الأمم أن الرب قد ملك على خشب، وأيضا ثبت المسكون فلن تتزعزع، يدين الشعوب بالاستقامة، فلتفرح السماوات وتبتهج الأرض، وليعجل البحر وجميع ملئه، تفرح الوديان وكل ما فيها، حينئذ يبتهج كل شجر الغام أمام وجه الرب، لأنه يأتي ليدين الأرض، يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. الرب قد ملك، فلتتهللوا الأرض، ولتفرحوا الجزائر الكثيرة، سحاب وضباب حوله، العدل والقضاء قوام كرسيه، النار تسبق فتسلك أمامه، وبلهيب تحرك أعداء الذين حوله، أضاءت بروقه المسكونة، نظرات الأرض فتزلزلت، ذابت الجبال مثل الشمع من قدام وجه الرب، من أمام وجه الرب الأرض كلها، أخبرت السماوات بعدله، وعاينت جميع الشعوب مجده، يغزى جميع الساجدين لصنعة الأيدي، المفتخرين بأصنامهم، اسجدوا لله يا جميع ملائكته، سمعت صهيون ففرحت وتهللت بنات يهوذا،
من أجل أحكامك يا رب، لأنك أنت هو الرب العلي على كل الأرض. ارتفعت جدا فوق جميع الآلهة يا محب الرب، أبغض الشر، أن الرب يحفظ نفوسي أبراره وينجيهم من أيدي الخطى. نور أشرق للصديقين وفرحان للمستقيمي القلوب. افرحوا أيها الصديقون بالرب واعترفوا لذكري قدسه. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، لأن الرب قد صنع أعمالا عجيبة. خلصت له يمينه وذراعه القدوس، أعلن الرب خلاصه وكشف قدام الأمم عدله. ذكر رحمته ليعقوب وحقه لبيت إسرائيل. نظرت أقاصي الأرض يا رب جميعا خلاص إلى هنا. هللوا للرب يا كل الأرض، سبحوا وهللوا ورتلوا، رتلوا للرب بالكسارة بالكسارة وصوت المزمار. بأبواك خافقة وصوت بوق القرن، هللوا أمام الرب الملك، فليعج البحر وكل ملئه، المسكونة وكل الساكنين فيها. تصفقوا جميع الأنهار، الجبال تبتهج أمام وجه الرب، لأنه أتى ليدين الأرض. يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. هللويا. الرب قد ملك فلترتعد الشعوب، الجالس على الشاروبيم فلتتزلزل الأرض. عظيم هو الرب في صهيون ومتعال على الشعوب، فليعترفوا لاسمه العظيم، لأنه مرهوب وقدوس، وكرامة الملك أن يحب العدل. أنت هيأت الاستقامة، أنت أجريت القضاء والعدل في يعقوب. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا لموت قدميه، فإنه قدوس هو. موسى وهارون بين كهنته وصاموئيل بين الذين يدعون باسمه، كانوا يدعون الرب فيستجيب لهم. بعمود الغمام كان يكلمهم، لأنهم
حفظوا شهادته والأوامر التي أعطاهم. أيها الرب إلهنا، أنت استجبت لهم، صرت لهم يا الله غفورا ومنتقما على جميع أعمالهم. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا في جبله المقدس، فإن الرب إلهنا هو القدوس. هللويا. هللوا للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بالفرح، ادخلوا أمامه بالتهليل، اعلموا أن الرب هو إلهنا، هو صنعنا وليس نحن، ونحن شعبه وغنم رعيته. ادخلوا أبوابه بالاعتراف ودياره بالتسابيح، اعترفوا له وباركوا اسمه، فإن الرب صالح هو وإلى الأبد رحمته، إلى جيل فجيل حقه. رحمتان وحكمك أسبحك يا رب، أترنم لك وأتفهم في طريق بلا عيب. متى تأتي إلي لقد كنت أسلك بدعة قلبي في وسط بيتي، لم أضع أمام عيني أمران يخالف الناموس، صانع المعصية أبغضت، لم يلصق بي قلب معوج، وعند ميلان الشرير عني لم أكون أعلم. والذي يغتاب قريبه سراً كنت أطارده، المستكبر بعينيه والمنتفخ القلب لم أآكله. عيناي على جميع أمناء الأرض لكي أجلسهم معي، السالك في الطريق بلا عيب، هذا كان يخدمني. المتكبر لم يسكن في وسط بيتي، المتكلم بالظلم لم يستقم أمام عيني. في أوقات الغدوات كنت أقتل جميع خطاة الأرض لأبيد من مدينة الرب جميع صانعي الإسم. قال الرب لربي اجلس عن يميني حتى أضع أعداك تحت موطئ قدميك، عصاة قوة يرسل لك الرب من صهيون وتسود في وسط أعدائك.
معك الرئاسة في يوم قوتك في بهاء القديسين من البطن قبل كوكب الصبح ولدت. أقسم الرب ولن يندم أنك أنت هو الكاهن على تقسيم القصاد. الرب عن يمينك يحطم في يوم ركزه ملوكا، يقضي بين الأمم ويملأهم جسسا، يسحق رؤوس كثيرين على الأرض وفي الطريق يشرب الماء من الوادي، لذلك يرفع رأسه. أعترف لك يا رب من كل قلبي في مجلس المستقيمين وفي مجمعهم. عظيمة هي أعمال الرب ومشيئات كلها مفحوصة، جلال وبهاء عمله وعدله دائم إلى أبد الأباد. صنع ذكرى لجميع عجائبه، رحيم هو الرب ورؤوف، أعطى طعامه لأتقيائه، يذكر إلى الدهر ميثاقه، خبر شعبه بقوة أعماله ليعطيهم ميراث الأمم. أعمال يديه حق وعدل، كل وصاياه صادقة ثابتة إلى دهر الدهور، مسموعة بالحق والاستقامة. أرسل خلاصا لشعبه، أمر بعهده إلى الأباد، اسمه قدوس ومرهوب، رأس الحكمة مخافة الرب، والفهم صالح لكل من يعمل به، وتسبحته دائما إلى الأبد. هللويا. طوبى للرجل الخائف الرب ويهوي وصاياه جدا، يقوي نسله على جميع الأجيال المستقيمين، يبارك مجد وغنى في بيته وبره يدوم إلى الأبد. نور أشرق في الظلمة للمستقيمين، رحيم والرب الإله ورؤوف وبار. صالح هو الرجل الذي يتراءف ويقرض ويدبر أقواله بالحق، لأنه لا يتزعزع إلى الدهر، ذكر الصديق يدوم إلى الأبد، ولا يخشى من خبر سوء. قلبه مستعد متكل على الرب، قلبه ثابت
لا يتزعزع حتى يرى بأعدائه. فرق وأعطى المساكين، بره دائم إلى دهر الدهور، يرتفع قرنه بالمجد، الخاطئ يبصر فيغتاظ، ويصر بأسنانه ويزوم، شهوة الخاطئ تبيد. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب، ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد. من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، وفوق السماوات مجده. من مثل الرب إلهنا، الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه، الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحة. أحببت أن يسمع الرب صوت تضرعي، لأنه أمال أذنه إلي، فأدعوه كل أيامي، لأن أوجاع الموتى اكتنفتني، وشدائد الجحيم أصابتني، ضيقا وحزنا وجدت، وباسم الرب دعوت، يا رب نجي نفسي، الرب رحيم وصديق وإلهنا يرحم. الذي يحفظ الأطفال هو الرب، اتضعت فخلصني، ارجعي يا نفسي إلى موضع راحتك، لأن الرب قد أحسن إلي وأنقذ نفسي من الموت، وعيني من الدموع، ورجلي من الزلال. أرد الرب أمامه في كورة الأحياء. لذلك تكلمت، وأنا اتضعت جدا، أنا كنت في حيرتي أن كل الناس كاذبون، بماذا أكافئ الرب عن كل من أعطاني؟
كاس الخلاص آخذ وباسم الرباه أدعوم وفي نزور للرب قدام كل شعبه كريم أمام الرب موتى قدسيه يا رب أنا عبدك أنا عبدك وابن أمتك قطعت قيودي فلك أسبح ذبيحة التهليل وباسم الرب أدعو وفي للرب نزوري في ديار بيت الرب قدام كل شعبه في وسطي أورشليم من الأعماق صرخت إليك يا رب يا رب استمع صوتي لتكون أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي إن كنت للأسام راصدا يا رب من يثبت لأن من عندك المغفرة من أجل اسمك صبرت لك يا رب تمسكت نفسي بناموسك انتظرت نفس الرب من محرس الصبح إلى الليل من محرس الصبح فلينتظر إسرائيل الرب لأن الرحمن من عند الرب عظيم هو خلاصه وهو يفتدي إسرائيل من كل أساميه هللويا يا رب لم يرتفع قلبي ولم تستعن عيناي ولم أسلك في العظائم ولا العجائب التي هي أعلى مني أما إن كنت لم أتضع لكن رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمه كذلك تكون على نفسي فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الأبد هللويا أذكر يا رب داود وكل مزلتي كيف أقسم للرب ونظرا لإله يعقوب إني لا أدخل إلى مسكن بيتي ولا أصعد على سرير فراشي ولا أعطي نوما لعيني ولا نعاسا لأكفاني ولا راحة لصدغي إلى أن أجد موضعا للرب ومسكنا لإله يعقوب ها قد سمعنا به في أفراته ووجدناه في موضع الغابة لندخل إلى مساكنه ونسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه قم يا رب إلى راحتك أنت
وتبوت قدسك كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون من أجل داود عبدك لا ترد وجهك عن مسيحك حلف الرب لداود حقا ولم يخلف لأجعلن من ثمرة بطنك على كرسيك إن حفظ بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياه فبنوك أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك لأن الرب اختار صهيون ورضيها مسكنا له هذا هو موضع راحتي إلى الأبد ها هنا أسكن لأني أردته لطعامها أبارك تبريكا لمساكنها أشبع خبزا لكهنتها ألبس الخلاص وأبرارها يبتهجون ابتهاجا هناك أقيم قرنا لداود هيأت سراجا لمسيحي لأعدائي ألبس الخزي وعليه تزدهر قداساتي هللويا هو ذا ما أحسن وما أحلى أن يسكنا الإخوة معا قد طيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية لحية هارون النازلة على جيب قميصه ومثل ندى حرمون المنحدر على جبال سيون لأن هناك أمر الرب بالبركة والحياة إلى الأبد هللويا هباركوا الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض على انهار بابل هناك جلسنا فبكينا عندما تذكرنا صهيون على الصفصاف في وسطها علقنا كيسراتنا لأنه هناك سألنا الذين سبونا أكوال التسبيح والذين استقونا إلى هناك قالوا سبحوا لنا تسبيحتان من تسبيح صهيونا كيف نسبح تسبحة الرب في أرض غريبة إن نسيتك يا أورشليم تنسى يميني ويلتصق لساني بحنك إن لم أذكرك إن لم أفضل أورشليم على أعظم فرحي
اذكر يا رب بني أدوم في يوم أورشليم القائلين انقضوا انقضوا حتى الأساس منها يا بنت بابل الشقية طوبى لمن يكافئك مكافأتك التي جزيتنا طوبى لمن يمسك أطفالك ويضرب بهم الصخرة. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي لأنك استمعت كل كلمات فمي أمام الملائكة أرتل لك وأسجد قدام هيكلك المقدس وأعترف لإسمك على رحمتك وحقك لأنك قد عظمت اسمك القدوس على الكل. اليوم الذي أدعوك فيه أجبني بسرعة تزود نفسي كثيرا بقوة فليعترف لك يا رب كل ملوك الأرض لأنهم سمعوا سائر كلمات فمك وليسبحوا في طرق الرب لأن مجد الرب عظيم لأن الرب عال ويعاين المتواضعين أما المتكبرون فيعرفهم من بعد. إن سلكت في وسط الشدة فإنك تحييني على ركز الأعداء مددت يدك وخلصتني يمينك. الرب يجازى عني يا رب رحمتك دائما إلى الأبد أعمال يديك يا رب لا تتركها. هللويا. يا رب إليك صرخت فاستمع لي أنصت إلى صوت تضرعي إذ ما صرخت إليك لتستقم صلاتي كبخور قدامك وليكن رفع يدي كذبيحة مسائية. ضع يا رب حافظا لفمي وبابت حصينا لشفتي ولا تمل قلبي إلى كلام الشر فيمارس الخطايا مع أناس فاعلي الإثم ولا أشترك في ولائمهم فليؤدبني الصديق برحمة ويوبخني. أما زيت الخاطي فلا يدهن رأسي لأن صلاتي أيضا ضد رغباتهم الشريرة. ذهل أقوياهم عند الصخرة يسمعون كلمات لينة مثل شحم الأرض انشقوا على الأرض تبددت عظامهم عند الجحيم لأن عيوننا إليك يا رب
يا رب عليك توكلت فلا تقتلوا نفسي احفظني من الفخ الذي نصبوه لي ومن شكوك فاعلي الاسم يسقط الخطاط في شباكهم وأكون أنا وحدي حتى يجوز الاسم. هللويا. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت، أسكب أمامه توسلي، أبس لديه ضيقي عند فناء روحي مني، وأنت علمت سبلي في الطريق الذي أسلك أخفوني فخا. تأملت عن اليمين وأبصرت فلم يكن من يعرفني، ضاع المهرب مني وليس من يسأل عن نفسي. صرخت إليك يا رب وقلت أنت هو رجائي وحظي في أرض الأحياء، أنصت إلى طلبتي فإني قد تزللت جدا، نجني من الذين يضطهدونني لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. هللويا. سبحي يا نفس الرب، أسبح الرب في حياتي وأرتل لإلهي ما دمت حيا. لا تتكلوا على الرؤساء ولا على بني البشر الذين ليس عندهم خلاص، تخرج روحهم فيعودون إلى اضطرابهم، في ذلك اليوم تهلك كافة أفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معينه واتكاله على الرب إلهه الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيها، الحافظ العدل إلى الظهر، الصانع الحكم للمظلومين، المعطي الطعام للجياع، الرب يحل المأسورين، الرب يقيم الساكتين، الرب يحكم العميان، الرب يحب الصديقين، الرب يحفظ الغرباء ويعدد اليتيم والأرملة، ويبيد طرق الخطى، يملك الرب إلى الدهر. وإلهك يا صهيون من جيل إلى جيل. هللويا.
سبحوا الرب فإن المزمور جيد، لإلهنا يلذ التسبيح. الرب يبني أورشليم، الرب يجمع متفرق إسرائيل، الرب يشفي منكسري القلوب ويجبر جميع كسرهم. المحصي كسرة الكواكب ولكافتها يعطي أسماء. يستجيب لك الرب في يوم شدتك، ينصرك اسم إله يعقوب، يرسل لك عونا من قدسه ومن صهيون يعضدك، يذكر جميع ذبائحك ويستسمن محرقاتك. يعطيك الرب حسب قلبك ويتمم كل مشورتك. نعترف لك يا رب بخلاصك وباسم الرب إلهنا ننمو. يكمل الرب كل سؤالك، الآن علمت أن الرب قد خلص مسيحه واستجاب له من سماء قدسه. بجبروت خلاص يمينه هؤلاء بمركبات، وهؤلاء بخيل، ونحن باسم الرب إلهنا ننمو. هم عصروا وسقطوا ونحن قمنا وانتصبنا. يا رب خلص ملكك واستجب لنا يوم ندعوك. الرب يرعاني فلا يعوزني شيء، في مراع خضرا يسكنني، إلى ماء الراحة يوردني، يرد نفسي يهدني إلى سبل البر. من أجل اسمه إن سلكت في وسط ظلال الموت فلا أخاف شرا، لأنك أنت معي. عصاك وعكازكما يعزيانني. هيات قدامي مائدة تجاه مضايقي، مسحت بالزيت رأسي وكاسك روتني بقوة، ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي. ومسكني في بيت الرب إلى مدى الأيام. للرب الأرض وملؤها، المسكونة وجميع الساكنين فيها. هو على البحار أسس وعلى الأنهار هيا، ما
من يصعد إلى جبل الرب أو من يقوم في موضع قدسه الطاهر اليدين النقي القلب الذي لم يحمل نفسه إلى الباطل ولم يحلف بالغش هذا ينال بركة من الرب ورحمة من الله مخلصه هذا هو جيل الذين يطلبون الرب ويبتغون وجه إله يعقوب ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم وارتفعي أيتها الأبواب الدهرية فيدخل ملك المجد من هو هذا ملك المجد الرب العزيز القدير الرب القوي في الحروب ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم وارتفعي أيتها الأبواب الدهرية فيدخل مالك المجد من هو هذا ملك المجد رب القوات هذا هو ملك الملك احكم لي يا رب فإني بدعتي سلكت وعلى الرب توكلت فلا أضعف اختبرني يا رب وجربني نقي قلبي وكليتي لأن رحمتك أمام عيني وقد ارتضيت بحقك لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف ناموسا لم أدخل أبغضت مجمع الأشرار ومع المنافقين لم أجلس اغسل يدي بالنقاوة وأطوف بمسبحك يا رب لأسمع صوت تسبيحك وأنطق بجميع عجائبك يا رب إني أحببت جمال بيتك وموضعي مسكن مجدك فلا تهلك مع المنافقين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهما الإثم ويمينهم امتلأت رشوة أما أنا فبدعتي سلكت انقذني وارحمني لأن رجلي وقفات في الاستقامة في الجماعات أباركك يا رب قدموا للرب يا أبناء الله قدموا للرب أبناء الكباش قدموا للرب مجدا وكرامة
قدموا للرب مجدا لاسمه واسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه إله المجد أرعان. الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرض، الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون مثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفر. الرب يزلزل برية قادش، صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغابات، وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالماء. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الأبان. الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجبة. رتلوا للرب يا جميع قدسي واعترفوا لذكري قدسي، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضاه. في العشاء يحل البكاء وفي الصباح السرور. أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الدهر. يا رب بمسرتك أعطيت جمالي قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا. إليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرع أن يتو منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم. هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فرحمني، الرب صار لي عونا، حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. آمين.
ربى في كل حين وفي كل وقت تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي يسمع الودعاء ويفرحون. عظم الرب معي ولنرفعنا اسمه معا. طلبت إلى الرب فاستجاب لي ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب. طوبى للإنسان المتكل عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير. اطلب السلام واتبعها، فإن عيني الرب على الصدقين وأذنيه مصغيتان إلى طلبتهم. وجه الرب ضد صانع الشر ليمحو من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحكي القلب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطى بشرهم ومبغض الصديق يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده ولا يندم جميع المتكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه
على سريري وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني اشف نفسي، لأني قد أخطأت إليك يا رب. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويباد اسمه الذي دخل ليراني؟ كان يتكلم بالرياء وقلبه يضمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء، وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا ألا يعود الراكضا أن يقوم، حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به، الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني، وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الأبد. ألليلويا. احكم لي يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة، ومن إنسان ظالم وغاش نجني، لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني؟ ولماذا أسلك كئيبا من مضايقات عدوي؟ أرسل نورك وحقك، فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك، فأدخلوا إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي. أعترف لك بالكسار يا الله إلهي. لماذا أنت حزينة يا نفسي؟ ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له. خلاص وجهي هو إلهي. ألليلويا. فاض قلبي بكلام صالح،
إني أخبر الملك بأفعالي، لساني قلم كاتب ماهر، إنك أبرع جمالا من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الدهر، تقلل سيفك على فخذك أيها القوي، جلالك وجمالك استله وإنجاح وأمله من أجل الحق والدعة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار. الشعوب تحتك يسقطون كرسيك يا الله إلى دهر الدهور، قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك، لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم. من أجل هذا مسحك الله إليك بزيت البهجة أفضل من رفقائك المر والميعة والسليخة، طيب ثيابك من قصور العاج التي أبهجت بنات الملوك في تكريمك. قامت الملكة عن يمينك مشتملة بثوب موشى بالذهب، مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي سمعك، وانسي شعبك وبيت أبيك، فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين، وله تسجد بنات صورة بالهدايا، ويترجى وجه أغنياء شعب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملة بأطراف موشات بالذهب، مزينة بأشكال كثيرة، تدخل إلى الملك عزارة في إسرها، جميع قارباتها إليه يقدمنا، يبلغنا بفرح وابتهاج، يدخلنا إلى هيكل الملك، ويكون لك أبناء عوضا عن أبائك، تقيمهم رؤساء على سائر الأرض، ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل. من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الدهر وإلى دهر دهور كلها. وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا، لذلك
لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار، تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته، مجاري الأنهار تفرح مدينة الله. لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها فلن تتزعزع. يعين الله وجهها اضطربت الأمم وماجت الممالك، أبدى صوته فتزلزلت الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا هو إله يعقوب. هلموا فانظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض، الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض، يسحق قيصهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار. سابروا واعلموا إني أنا هو الله، ارتفعوا بين الأمم وتعالى في الأرض. الرب إله القوات معنا، ناصرنا إله يعقوب هو الليلويا. يا جميع الأمم صفقوا بأيديكم، هللوا لله بصوت الابتهاج، لأن الرب عال ومرهوب، ملك كبير على كافة الأرض. أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا، اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه. صعد الله بتهليل والرب بصوت البوق، رتلوا لإلهنا رتلوا، رتلوا لملكنا رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمم. الله جلس على كرسي المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. هللويا. اللهم باسمك خلصني وبقوتك احكم لي. استمع يا الله صلاتي وانصت الى كلام فمي، فان الغرباء قد قاموا علي، والاقوياء طلبوا نفسي، لم يجعل الله أمامهم. هو ذا الله عوني
والرب ناصر نفسي، يرد الشرور على أعدائي، بحقك أستصلهم، فأسبح لك طائعا وأعترف لإسمك يا رب، فإنه صالح، لأنك من جميع الشدائد نجيتني، وبأعدائي نظرت عينا. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمته وحقه، وخلص نفسي من بين الأشبال، إذ نمت مضطربا، أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفعوا على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا، وأحنوا نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فساقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار، أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات، وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. استمع يا الله صلاتي، وإصغي إلى طلبتي، من أقاصي الأرض صرخت إليك، عندما ضجر قلبي على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو، فأسكن في مسكنك إلى الظهر، وأستظل بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله
استمعت صلاتي، أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظنه، هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا، وبذل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقه وفي جميع الأمم خلاصه. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها. الأمم تفرح وتبتهج لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله،
فلتعترفوا لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلين لي نعما نعما، وليبتهجوا بك جميع الذين يلتمسون، وليكون في كل حين محب خلاصا، فليتعظم الرب. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا واليمام عشان لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي، طوبى لكل الساكنين في بيتك يا رب، يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات استمع لصلاتي، أنصت يا إله يعقوب وأنظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من آلاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق، ويعطي مجدا ونعمة
الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالحق. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليك. رديت يا رب على أرضاه، رددت سبي يعقوب، غفرت أسام شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزاك، رجعت عن سخطي غضبك. ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا أو تواصل رجزاك؟